الله الرحمن الرحيم. مقابله حنلعبوها مع الرائد هو دير بوحوش. المقابلة حتكون صعبه، خاصة أن مقابلة هي تكون مقابلة مصيرية، خاصة أنه الفارق تاع النقاط هو 4 نقاط. لازم علينا احنا إن شاء الله نفوزوا بالمقابلة هذه باه نتقربوا شوية من نقاط، نعودوا بنقطة. تعرف عندها ظروفها، جات بعد شهر معظم رمضان، بعد 3 لقاءات في رمضان. نظن التعثر تاع الطارف هذا كل شوية اثر شوية علينا، mais ان شاء الله كما نقول لك اللاعبين تدريبات عاديه، نحاولوا ان شاء الله بالمجهودات تاع اللاعبين نحاولوا انه كما يقول لك نديروا مقابله في المستوى، ومحتم علينا انه لازم نفوزوا بالثلاث نقاط هذه. المهمة مش راح تكون سهله. ان شاء الله اللاعبين يكونوا في المستوى، يكونوا من ناحية اللياقة البدنيه، من ناحية التركيز تاعهم، وان شاء الله كما يقول لك نديروا كل ما في وسعنا باه نفوزوا بالمقابلة هذه ان شاء الله.